هي هادي. غادي نجي نقول لكم باغ اكزومبل 2 ln x moins 1 supérieur à 0. بغيت نحل انا هاد لينيكواسيون. عقلوا معايا لي زيتاب باش بغينا نخدمو. اول ايتاب تنبدل هاد لينيكواسيون تردها ايكواسيون. تنجي لهاد لو سين اللي عندي هنا تردو ايكال. دائما تولي ايكال كيما كان كبر ولا صغر. دونك بغينا نحلو ليكواسيون 2 ln x moins 1 ايكال 0. دونك الا ما تعرفش تحل ايكواسيون ما عرفتش قاد اينيكواسيون. صافي مزيان. ايكيفالون خصنا نلقاو اكس صغير شحال تيسوى. صافي. اذا راه اكس appartient à 0 plus l'infini. الله يخليك الله يخليك انت ماهر في هذه المرحله والله يعاونكم. صافي 2 ln de x moins 1 égale à 0. donc 2 ln x égale à 1. هاد ليكواسيون كنا تعرفوا نحلوها ياك بنجيب 2 الجهه الاخرى تعطينا ln x égale 1 sur 2. donc petit x اللي هو علاش تنقلبوا e puissance 1 demi. مزيان. اون فوا تنحل هاد ليكواسيون égale à 0 تنجي وتندير واحد لو طابلو تيتسمى طابلو دو سين. تفهمنا؟ وتنجي تندير بحال هاد الطابلو بين هاد لافورم ياك. اش تنجي تندير في هاد الطابلو؟ لو سين تندير هنا اكس الناس اللي ما كيسدوش من الفوق. كل واحد كيرسموها انا ترسموها هكا تيبان لي زوين الانترفال واخا مزيان. تندير اكس فوالا غير دابا ماشي ان دو اكس رطول البال. تنجي في هاد لا لين الفوقانيه هاد لا سيلول هادي القنطه تندير فيها اكس وقلنا اكس فين كاين 0 بلس لانفيني. هاد الاخر ديال هاد القنت هو 0 تنحطو هنا في هاد بلس لانفيني ها هي. الا كان هذاك خوش عاطي بالظهر 0 تنقولوا اوفير. يعني نديرو جوج شرطات. الا كان عندنا 0 بحال هكا تنقولوا فيرمي. صافي ياك باين هادشي مزيان. الا كان اوفير اللي هو في هذه الحاله عاطيه بالظهر تنديروا جوج شرطات حدا 0. حنا علاش تنقلبوا 2 ln de x moins 1 تنكتبها هنا. صافي مزيان. حلينا هذه المعادله ايكالا 0. فين هي لا سوليوشن ديال 2 ln de x moins 1؟ فين هي بلاتي بشويه كي بشويه فهمتي اش قلت؟ فين هي لا سوليوشن ديال 2 ln de x moins 1 ايكالا 0؟ هي e puissance 1 sur 2 هي. ردوا البال قلنا الا عوضنا هذه فهذه تعطينا 0. شفتيها؟ عمرك فهمتي هذه؟ كتنعدم فيها. جيتو راه علامه التوجه اكتشاف فلسفيه. عرفتي هذه جاد واقيلا حتى هو اكتشاف فلسفيه. بالك شي عاود واخا فهمتوا كيفاش ترسموا نعاودوا من الاول. قلنا الا عطاونا انيكواسيون بحال هكا اش تنجي تندير قلنا تنحل المعادله دو ln de x moins 1 ايكال 0. ها هي شفتيها؟ هذا تنبدلوه بتساوي. شفتيها؟ صافي مزيان. مورا هادي شنو تندير تنحل المعادله. هذه لا سوليوشن ديال المعادله. صافي مزيان. حتى هنا باين ياك. اي مورا هادي خصني ندير واحد لو طابلو دو سين. طابلو دو سين قلنا تنرسمو طابلو هكا تنفرقوه. نعاود نرسمو من الاول ما نحتاجش مزيان. تندير هنا اكس فين كاين في 0 بلس لانفيني. دونك من 0 حتى بلس لانفيني. هذا هو الدومين ديال الديفينيسيون. صافي مزيان. تندير لا سوليوشن ديال ليكواسيون هذا ايكال 0 ياك هادشي درنا. ها هي ها لا سوليوشن. اش يعني قلنا ياك بحال قلت لكم واش تعني ان هذه سوليوشن ديال هذه ايكال 0 يعني هذه لا عوضتها فهذه تعطينا شحال 0 وتنديروا واحد التخطيط تنديروها بحال هكا خليل خليل. صافي مزيان. وحتى لهنا اش غنجي ندير هنايا بينات 0 هذه فهمتي دابا هذه تتكون تساوي 0 الا كان او ايكال الا كان اكس ايكال او بيسونس 1 sur 2 اولا بطريقه اخرى الا عوض او بيسونس 1 sur 2 فهاد ليكسبرسيون تعطينا 0. ها هي تنشيماتيزيوها دابا فهمت. صافي مزيان. تنجي لا دغوات ديال 0 تنجي لهاد 0 تنوقف لا دغوات ديالو تنجي لها تنشوف لو نومبر اللي مضروب في ln x فينا هو 2 اولا نجي نشوف هنايا بوزيتيف ولا نيجاتيف. بوزيتيف. دزت من 0 اش يطرا تيولي موان. مزيان. فهمتوا هادشي حتى لهنا مفهوم هادشي حتى لهنا واش جاوبت ولا مازال؟ اش هي ريزودغ لين ايكواسيون. شوف هنا
2 ln de x moins 1 كبر من الزيرو. تنقلب على لي فالور ديال اكس الا في التعوض هنا وحسبت بيكون هادشي بوزيتيف، يعني كبر من الزيرو. اش كبر من الزيرو؟ شي بلوس ولا موان؟ بلوس. تومي طاومي بليس أوسا. كبر من الزيرو هي بلوس. الا قلت لكم كبر من الزيرو هي ايكيفالون هي بلوس. الا قلت لكم صغر من الزيرو موان. موان. حنا اش بغينا؟ كبر من الزيرو ولا صغر من الزيرو؟ كبر من الزيرو. دونك فين هي البلاصه اللي فيها 2 ln de x moins 1 كبر من الزيرو؟ هي هادي. يلا شوفوا معايا يعني هنا. من رتب هاد البلاصه فيها 2 ln de x moins 1 كبر من الزيرو. دونك اشنو هما لي زيكس؟ حنا نقلبوا على لي زيكس. فين كاين لي زيكس؟ ها هما لي زيكس هما هادو. هذا هو الانترفال. دونك من او puissance 1 sur 2 حتى بلس لانفيني. مزيان. دونك l'ensemble des solutions تندير اس. دونك 2 ln de x moins 1 كبر من الزيرو الا كان x من او puissance 1 sur 2 حتى بلس لانفيني. بلس لانفيني دائما اوفير تنعطيو بالدار. وهذا تنشوف هاد زيرو تنشوف واش عندي سوبيريور ستريكتومون او لا او ايغال. الا كان ستريكتومون تعطيه بالدار، كان او ايغال تيكون فيرم. فهمتوا هاد البلان؟ مزيان. يلا وقد لنا ليكزارسيس نيميرو 1. غتبداو من لا تخوازيام. نبداو من لا تخوازيام. série 2 exercice 1. exercice 1 grec 3. exercice 1 la question 3. Ça fait le même principe قلنا. وما كاين d'autres techniques. انا جو بريفير نتوما لي كومونيتر نخدموا بهاد لا تكنيك هادي. قلنا لا تخوازيام ln x تيبان لك اجاد ln x moins 2 supérieur ou égal à 0 x appartient à 0 plus 1. هذا الدومين ديال الديفينيسيون. صافي مزيان. قلنا اول حاجه تنحلوا معادله ln de x moins 2 égal à 0. اش تنحلوا معادله؟ تنبدلوا هذا لو سين بايغال. صافي مزيان. équivalent هذه المعادله تنعرفوا نحلوهم ln de x égal à 2 équivalent x égal à e puissance 2. اون فوا تنحل المعادله تلقى لا سوليسيون تندير الطابلو. بقى تشوف بزاف المرات غادي تعلم دغيا تندير الطابلو. قلنا بهاد لا ستركتور هادي دو كولون دو لين. صافي x فين كاين 0 بلس لانفيني 0 اوفير دونك جوج شرطات يجي اكسكلو. وهنا تندير هاد ليكسبرسيون اللي انا تنقلب على لو سين ديالها فيمتى بتكون بوزيتيف فيمتى بتكون نيجاتيف. هي تنحط هنا. صافي دونك هي ln x moins 2 وتندير هنا لا سوليسيون ديال ln x moins 2 égal à 0 اللي هي e puissance 2. كتعني قلنا ln de x moins 2 égal à 0 الا كان x égal à e puissance 2. تنجي تناخذ لو سين اللي مضروب في ln de x اللي هو بلس موان. صافي حنا اش بغينا؟ بغينا فيمتى ln de x moins 2 كبر من الزيرو. تنمشي للطابلو. هذه هي لا لين ديال ln de x moins 2. صافي فيمتى ln de x moins 2 بوزيتيف في هاد البلاصه. دونك حنا تنقلبوا على x فين كاين في هاد الانترفال من e puissance 2 حتى بلس انفيني. صافي مزيان. دونك اس من e puissance 2 حتى بلس لانفيني. بلس لانفيني دائما اوفير. لا سوليسيون الا كان او ايغال تنديرها فيرمي. كان ستريكتومون تنديرها اوفيرت. وفين ما كانوا هاد جوج شرطات تندير اوفير دائما. صافي يلا 4 لا كاتريام ln de x sur 3. انت راه ما بيكش التومي فراسك. لا ما بيكش والله ما بيك. كنت خايف صراحه تكون عيان بزاف. صافي عمروك عليا واقع. لا تحت لا انا عارف. لا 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 بصح لا. شوف ما قالت لي والو والله بصح ما قالت لي والو. انا حيت انا عارفك انا قبل من تعرف قبل عرفتك تنشوفك في المدرسه عرفت نقول انه هذا راه ما تيقراش باين. لا تيحرق زمان. لا الايكونومي ما كنقراش. ايوا الصراحه نقول لك اش كاين. ما كنقراش. يلا شوفوا هنا شوفوا هنا واش فهمتي نقول لك انا هذا لامبرسيون ديالي عليك لا استاذ ماشي عادي. قلنا صغر من زيرو تنبدل هذا بايكال 3. قلنا اش غنديرو غادي نحيدو ln دونك بناخذ x sur 3 ايغال ا او 3. راه الخيبه هي تكون عندي ليك امبرسيون زيرو في الاخر لقيت مفلس. وما الا كنت نقول انا هذا عيان ولقيتو مزيان هذاك مخير هذيك حتى انت. بالفخر. صدق قلتي لاول نهار جيت للمدرسه قلت لك اصلا ما عنديش مع المات
ولكن الحمد لله صافا. كنخلع على الماء. لا الحمد الماط لله. ديال الباك ساهل ديال الايكونوم. شوف هو كلشي ساهل الا خدمتي كلشي ساهل. لا ساهل كاين. كلشي ساهل. يلا شوفوا انا شوفوا ياك باين هادشي. نعم. اون فوا حليت المعادله عرفتي الساهل. هنا عندنا اكس 0 بلس لانفيني. جاو دراري ضعاف والحمد لله هما خدامين مزيان. فهمنا. هنا قلنا 3 او بويسونس 3 0. اشنو هو لو سين اللي بندير هنايا اللي مضروب في ln دو اكس بلس اللي مضروب بلس بلس اصاحبي موان. صافي مزيان. دابا اشنا هو اشنا هي لا كيسيون قال لك فهمت ln ديال اكس سور 3 موان 3 صغر من الزيرو. من 0 ل فوالا ها هي صغر من الزيرو هي 3. فاش يبان لك هذا موان. دونك عندنا اشنا هو الانترفال هو من 0 حتى ل 3 او بويسونس 3. صافي مزيان. ها لا سوليسيون هو اس قلنا من 0 حتى هي تنفرقوا بوين فيرغول حتى 3 او بويسونس 3. فين ما كانوا جوج شرطات تندير اوفر دائما. لا سوليسيون تنشوف واش عندنا سوبيريور او ايغال انفيريور او ايغال ولا ستريكتومون. هادي ستريكتومون ما فيهاش او ايغال. الا ما كانش او ايغال تنديروا بحال هكا اوفر. صافي 5 قلنا 2 moins ln x كبر من 0 x appartient à 0 plus l'infini. صافي قلنا اش تنديرو تردوا هذه معادله 2 moins ln x égale à 0 équivalent 2 égale à moins ln x égale moins 2 تيمشي هاد موان مع هاد موان ياك فوالا صنع وي يمشي هذا مع هذا بعدا ln x égale à 2 حيت الا ما كانش عندنا ln égale ما نقدرش نحيد ln. صافي équivalent اش قلنا x égale e puissance 2 وتنجي تندير طابلو دو سين. شوفوا عافاكم هاد لو كا ديفيرون شويه. صافي تنجي هنايا قلنا x 0 بلس لانفيني حيت هنايا قلنا 0 اوفر وعندنا 2 moins ln x ولا سوليسيون هي اش هي e puissance 2. هذه ال سانول اش بندير هنا واش موان ولا بلس. غنشوفوا الاخرين اش قالوا واش هنا موان ولا بلس. موان. علاش حيتاش موان اللي مضروبه فوالا عندنا موان ln تمشي لهاد ليكسبرسيون موان ln. دونك بندير هنا موان وبندير هنا بلس وتنشوف اش بغيت انايا. بغيت فين تاع 2 moins ln x كبر من 0 هنا ولا هنا هنايا فين كبر من الزيرو ياك باين هادشي. فوالا دونك هي اش هنايا فين الي بوزيتيف دونك من 0 حتى او بويسونس 2. صافي عطاتنا هي اس من 0 حتى او بويسونس 2 اوفر وهنا اوفر حيت سوبيريور ستريكتومون. صافي مزيان. هادي لا 5 لا 6 وهداك الشيء الاخر نتوما غادي قدوه. صافي لا سيونس بروشين انا شي غادي شي 13 16 17 لا حاول تقاتل مع الاخرين الا قدرتي.